تكون زايدة على داك الشي الآخر. ملي جينا نزيدو في الثمن ديال الماء والكهرباء قلتيو ليا لا، ما تقيش الثمن ديال الماء والكهرباء، لو كان ما زدناش في الثمن ديال الماء والكهرباء العجز شحال غادي يكون عاود ثاني؟ 17 مليار ديال الدرهم إضافية فيما أذكر، إلا كان 17 المليار ديال الدرهم إضافية منين غادي نجيبوها؟ عاود ثاني غادي يخصنا نجيبوها من العجز. وهكذا ترون أن هنالك تناقض في الخطاب، أنا غير قولوا لي كلمة وحدة، قولوا لي أشنو بغيتيو، داك الشي اللي بغيتيو نديروه، ولكن واجهوا المجتمع به، ماشي ملي تجي نتخذ الإجراءات اللي فيها المصلحة ديال الشعب وديال المجتمع تنوضوا تبداو تتعايروا، وتنوضوا تبداو تتقولوا الكلام ديال السفاهة، وتنوضوا تقولوا الكلام اللي خارج الطريق، نعم، فهمتي ولا لا؟ اضرب، اضرب، اضرب تما، اضرب تما، شوف، لا ما نسحبش، لا ما نسحبش، ما غنسحبش، ما غنسحبش، ما غنسحبش، نعم ما غنسحبش، ما كاينش سفيه أكثر منك، ما غنسحبش، ما غنسحبش. أنت كتحمل الكلام ديال، ماشي معك تنهضر. علاش اللي ما نضتيوش، علاش اللي ما نضتيوش نهار اللي، علاش اللي ما نضتيوش؟ ها رئيس الحكومة، رئيس الحكومة محصن بالدستور وبالقانون ولا تخيفونه أبدا. لا. وقف. واش نوقف؟ لا، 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 علاش ما درتيش هكذا النهار اللي ناض صاحبك؟ النهار اللي ناض صاحبك تيتكلم على داعش، أنت هو السفيه، أنت أكبر سفيه. غير خليهم يحسبوا اللي يديروا اللي بغاو. انت ملي تعطيني الاذن تكلم السيد الرئيس. وجلس، جلس باش نهضر. باش نهضر. باش نهضر. لا، لا، أرخليهم حتى يساليو على خاطرهم. ما هضرتش عليك انت، ما هضرتش عليك انت. ايوا قول على اللي قال داعش واللي قال النصرة واللي قال الموساد. ايه نعم، ايه لا بد تخلصوا، لا بد، لا بد تخلصوا. نعم. ما تخلعونيش، ما تخلعونيش. غادي نرفع الجلسة. رفعت الجلسة. قضايا وآراء. ما هي أوضاع الطبقة العاملة؟